الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. ما شاء الله. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كليهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. ما شاء الله. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. ما شاء الله ما شاء الله. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها ما شاء الله. ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. ما شاء الله. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ما شاء الله. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح ما شاء الله. فسبح فسبح الله. فسبح بحمد ربك واستغفره